بسم الله الرحمن الرحيم ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير والله هو الغني الحميد ولا تزر وازرة وزر وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل ولا تزر وازرة أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان علمه
الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان والسماء رفعها ووضع الميزان بسم الله الرحمن الرحيم والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنجم